وانا اخر مره قبضتك فيها فلوس كانت امتى؟ ايه شويه حلوين يا باشا، خيرك سايب علينا. كويس، يبقى مظبطك. اه باشا الحمد لله. يعني هو في حاجه يا باشا ولا ايه؟ وبعدين يعني احنا ما اتقابلناش في المكتب ليه؟ لمؤاخذه، تفتكر واحد زيك يستاهل يخش مكتبي ولا مكانك الطبيعي هنا في الشارع؟ ليه كده يا باشا؟ ليه؟ ده انا دراعك اليمين يا باشا، ده انا خدامك انت عارف، وانا حصل مني حاجه يا باشا. خد السيجار ده جربه. لا يا باشا انا بشرب سيجارة الشعب سوبر يا باشا. جرب يا هيما، ما انت بتحب تجرب حاجه. حاضر يا باشا. ده مش خدامك. اه فيها يا باشا. مشكلتي اني عملتك زي بني ادمين ولا اني ما وريتكش وشي التاني؟ ليه يا باشا؟ انا عملت ايه؟ والله العظيم عملت حاجه. انت بتفرق مع طارق من ورايا؟ انا يا باشا اتفق مع طارق من وراك؟ ما ينفعش يا باشا، انا اخونك يا باشا. والله العظيم حصل. ما تحلفش كده، ما بحبش الناس اللي ما بتخافش ربنا. والله العظيم يا باشا انا قلت كده اسايله عشان اجيب اخره. يا باشا دراعك اليمين وساعات دراعك الشمال وساعات تبقى رجلك، ما انت عرفت يا باشا. والله العظيم يا باشا. هتتهان يا ابراهيم، هتتهان. زعلي عليك ما تستحملوش. انت مش عارف انا هعمل فيك ايه. والله يا باشا انا هقول لك ماشي. الواد بصراحه زغلي لعيني بقرشين، وانا كنت بحوك والحلقة كانت ناشفة، فقلت بصلحها كده على الماشي. انما انا ايه؟ دراعك اليمين والله ثبات يا باشا وبصحى. والله هو كل ده اللي حصل يا باشا، ده غلطة ومش هتتكرر تاني. كان المفروض تحب نفسك اكتر من كده قبل ما تلعب من ورا صبح العلاف. انت كده بتهين نفسك وبتحكم عليها بالاذيه. غبي، غلطه مش هكررها والله يا باشا. ما تقدرش تكررها، مش بكيفك، غصبا عنك يا باشا. خلاص والله العظيم، والله العظيم هكررها. انا غبي، والله العظيم. خلاص يا باشا، حقك عليا. حقك عليا يا باشا. وده بقى يا باشا بتزعل، وده بقى مش ذاكرتي باشا. مش هدا كده غور بقول لك. وده بقى يا باشا بغور، وده بقى يا باشا بغور. سامحني اخر مره والله يا باشا. قسما بالله انت عارف لي دراعك اليمين والشمال وساعات ببقى رجلك يا باشا. ده انا بردك. وده بقى يا باشا حقك على حقك عليا يا باشا. حقك عليا وحياة القطه. حقك عليا يا باشا. وده بقى يا باشا باشا حقك عليا. وده بقى يا باشا حقك عليا يا باشا. امشي. حقك عليا يا باشا. امشي من وشي. حقك عليا يا باشا. امشي يا باشا. حقك عليا. طب خد يا باشا. بدلت تحت.